بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. كلنا يعلم أن العلم ضد الجهل، وأن كل الأديان السماوية دعت إلى العلم، وأن الإنسان الذي يعبد ربه على جهل لا تصح عبادته ولا يستمتع بحلاوة عبادة وطاعة المولى سبحانه وتعالى. لذا كل الأديان عندما دعت إلى العلم احتقرت الجهل والجهال. فلنبدأ مثلا من كتب العهد القديم والجديد، نصوص تدعو إلى العلم وتحفز عليه من أجل طاعة المولى سبحانه وتعالى. في سفر الأمثال الإصحاح 1 العدد 22: إلى متى أيها الجهال تحبون الجهل، والمستهزئون يسرون بالاستهزاء، والحمقى يبغضون العلم. وأيضا في سفر الإصحاح 13 العدد 16: كل ذكي يعمل بالمعرفة، والجاهل ينشر حمقى. وسفر الجامعة الإصحاح 2 العدد 13: فرأيت أن للحكمة منفعة أكثر من الجهل، وأيضا مخافة الرب رأس المعرفة، أما الجاهلون فيحتقرون الحكمة والأدب. كذلك في ديننا الإسلام الحنيف دعا القرآن الكريم وأيضا السنة النبوية المطهرة إلى العلم، وبينوا فضله ونتائجه على الفرد والمجتمع. نجد مثلا أول كلمة في القرآن الكريم هي اقرأ، وكلمة اقرأ دعوة للعلم ليصل الإنسان إلى معرفة الخالق سبحانه وتعالى. كذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. إذن طريق العلم هو طريق الجنة. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم: أنتم أعلم بشؤون دنياكم، بمعنى على الإنسان أن ينظر للمجتمع الذي يعيش فيه، وينظر لمدى تقدمه ويواكب ذلك العصر. فعلوم ومعارف وأجهزة وتقدم ذلك العصر مختلفة عن العصر السابق والذي قبله، فعلى المرء أن ينظر ويواكب ما وصل إليه العلم الحديث من تقدم وأجهزة ليصل إلى دقائق المعرفة. لأن الإنسان الذي يتعلم ويصير عالما يستطيع أن يصل إلى عظمة المولى سبحانه وتعالى فيقدره حق قدره. قال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. ونجد أيضا في القرآن الكريم قوله تعالى: وشاورهم في الأمر. قاعدة الشورى هي دعوة صريحة لأن يتعلم الإنسان ما يجهله، لأن يتعلم الإنسان ما يجهله. ففي علوم الحياة كثيرة من سياسة واقتصاد وفيزياء وكيمياء ولغات وغير ذلك. فالإنسان متخصص في شيء معين، عليك أن تسأل فيما أنت تجهله أو في الشيء الذي لا يخصك عندما تفعله، فعليك بالشورى. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كان أكمل الناس عقلا، وكان يستطيع أن يفعل الشيء دون أن يسأل، إلا أنه كان يستشير أصحابه. مثلا في غزوة بدر أين نتمركز، وأيضا في غزوة الأحزاب سيدنا سلمان الفارسي أشار بحفر الخندق. والرسول صلى الله عليه وسلم كان أكمل الناس عقلا واستطيع ويعلم ذلك، إلا أنه كان يشاور لتصير سنة في أمته ويقتدي به غيره من الناس. قال تعالى: وسخر لهم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. صدق الله العظيم. هذا مما يفتح الباب واسعا إلى تعلم جميع أنواع العلوم، لاكتشاف ما هو مجهول في الكون، لتخضع هذا الكون لك ويصير مذلل ومهيأ لك. قال تعالى: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. في الآفاق العالم الأكبر وهو الكون، وفي أنفسهم العالم الأصغر وهو نفس الإنسان. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. وبالتالي دعت جميع الأديان السماوية إلى العلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.